السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. حضور رئيس هذه الحفلة والضيوف الميامين والإخوة الأكارم المشاركون في الدورة 11 العربية المنظمة والمنعقدة تحت إشراف المعهد الإسلامي العربي لعموم الهند. أيها الإخوة المستمعون الكرام، في هذا الوقت أنا لا آخذ بجميع مناحي المقالة التي أعددتها لكم حول المناهج التعليمية للغة العربية للناشئين وللأطفال. سوف أتعرض للعناوين الجانبية والمحتويات الرئيسية لهذه المقالة إن شاء الله. أيها الإخوة، قبل أن ندخل في الحديث عن المقالة، أنا أريد أن أقدم الشكر والامتنان لرئيس المعهد الإسلامي العربي القاسمي حفظه الله، ونجله الكريم أخونا الفاضل الأستاذ حماد الكريمي الندوي حفظه الله. وشرف لي أن نقوم بين أيديكم وعلى المنصة أستاذنا الفاضل الأديب البارع صاحب الأدب واللسان والقلم والبيان، الأستاذ الأديب الدكتور علاء الدين الندوي حفظه الله. أيها الإخوة، إن اللغة العربية لها فضيلة وعظمة وبركة ومكانة مرموقة ما لا حاجة إلى بيانها أمام أمثالكم، إذ أنتم جئتم وشاركتم في هذه الدورة معرفة تامة بفضل هذه اللغة. لقد قال سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقد نسب إليه القول بيانا لفائدة هذا التعلم: تعلموا العربية فإنها تثبت العقل وتزود في المروءة. وإن لم يصح هذا القول إليه نسبة، إلا أنه نسب إلى الإمام الشافعي رحمه الله نفس القول الذي ذكرته آنفا. وقد صح الأثر عن الإمام الكبير الإمام ابن تيمية رحمة الله عليه أنه قال: تعلموا العربية فإنها من دينكم، لأن فهم الكتاب والسنة لا يتم إلا بفهم اللغة العربية، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. هذه قاعدة معروفة لدى العلماء وطلاب المدارس الإسلامية، أن الواجب إذا لا يتم إلا بأمر فإنه يكون واجبا ويصبح واجبا وفرضا، لأنه وسيلة إلى تحقيق الواجب. ثم النقطة الثانية أن اللغة أيما كانت هذه اللغة تنسلك وتتعلق وترتبط بالثقافة التي يتحملها قوم هذه اللغة وأصحاب هذه اللغة. فإن اللغة العربية لها ثقافة مستقلة ولها حضارة مستقلة قد توارثناها كابرا عن كابر عن سلفنا الصالح.
لما اختار الله سبحانه وتعالى أن ينزل كتابه الأخير الخالد في هذه اللغة العربية، فكأنه قد كتب الخلود لهذه اللغة العربية، لأن خلود الكتاب يناط بخلود هذه اللغة، فإن الله عبر عن كلامه في هذه اللغة. ثم تبنى هذه اللغة العربية الصحابة الكرام ومن جاء بعدهم من الأتباع وأتباع الأتباع من العلماء والأئمة المجتهدين. فتراثنا الإسلامي وتراثنا الديني أصله في اللغة العربية، فمن أراد أن يكون ماهرا في الشريعة، ماهرا في اللغة العربية، مثقفا بالثقافة الإسلامية الأصيلة العريقة، فعليه أن يتعلم اللغة العربية ويتقنها إتقانا بالغا، ويتمهر فيها تحدثا، خطابة، كتابة، كلاما، فهما وإدراكا. هناك وسائل مختلفة وأدوات متنوعة لتعلم لغة ما، من الاستماع والكلام والتحدث أو النطق والفهم والإدراك والكتابة والأداء بالقلم. فإن التمهر بجميع هذه الأدوات لا يتم إلا بالانشغال التام بهذه اللغة. المشكلة العظمى التي نواجهها عندنا بين طلبتنا، طلبة العلوم الشرعية والمدارس العربية والمدارس الإسلامية، أننا نهتم كثيرا بدراسة أصول اللغة العربية، قواعدها وضوابطها وحل عباراتها، وفهم كتب متعلقة بالشريعة وبالعلوم الإسلامية المقررة عندنا، ولكننا لا نهتم اهتماما لائقا مناسبا بأداء هذه اللغة العربية، بالتعبير عن هذه اللغة العربية، وبإبراز ما في الضمير بهذه اللغة العربية. وقلة الاهتمام تنتج الضعف في الكلام. فإذا كان اهتمامنا صحيحا بهذه اللغة العربية أثناء دراستنا، أثناء طلبنا للعلم الشرعي في المدارس الإسلامية، نكون مهرة متقنين في هذه اللغة العربية. والغريب كل الغرابة والعجيب كل العجب أننا نقضي كثيرا من الأوقات في الدراسة وفي أداء الواجبات الشرعية وفي القيام بالفرائض الدينية في هذه اللغة ذاتها. نحن نشغل ألسنتنا صباحا ومساء في صلواتنا، في أذكارنا، في دراساتنا، في مطالعاتنا، في كتبنا ودروسنا ومحاضراتنا متعلقة بهذه اللغة، ولكن لا نستطيع أن نعبر عما في ضميرنا بهذه اللغة. فهذا عجيب كل العجب، لأن هذا مخالف لدراسة أي فن أو علم أن لا تتمهر في لغة هذا الفن. إذا كنت تريد أن تكون طبيبا بارعا، إذا كنت تريد أن تكون مهندسا جيدا متقنا، إذا كنت تريد أن تكون سياسيا، فعليك أن تأخذ بجميع أدوات هذا الفن، وكذلك اللغة التي يتاح فيها دراساته، اللغة التي نجد فيها دراسات هذا الفن، فعليك أن تكون ماهرا في هذه اللغة. لماذا
لا يكون فينا اهتمام بالغ بهذه اللغة العربية زمن دراستنا للعلوم الشرعية. هذا سؤال كبير أمام كل المدارس الإسلامية، أمام كل المدارس العربية. نحن ندرس اللغة العربية، أدبها ونحوها وصرفها وشعرها ونثرها، وكذلك العلوم الشرعية المتعلقة بهذه اللغة العربية أو المتاحة في هذه اللغة العربية، ولا نستطيع أن نكون ماهرين في الكلام والمحادثة، في الكتابة وفي الخطابة. أنا لا أقول أن يكون كل واحد خطيبا مسقعا معبرا عما في ضميره بأداء بالغ وبإلقاء جميل مميز، لكن الفهم والإدراك والتضلع والأداء والكلام والمحادثة، الحديث مع الآخرين، التعبير عما في الضمير، هذا فرض واجب. فإن اعتياد التكلم باللغة العربية فريضة على العلماء، لأن اللغة تؤتي الثقافة وتعطي الانسلاك الصحيح بالأصل العريق. فإذا كنت تريد أن تكون صحيحا وسليما في فكرك الإسلامي، أن تكون صحيحا مثقفا في العلوم الشرعية، فعليك أن تتمهر باللغة العربية. فإن كثيرا من الناس يخوضون في التفسير عن القرآن الكريم ويقدمون آيات الله سبحانه وتعالى بالبيان عن آرائهم، وإنهم يتخبطون خبط عشواء، وإنهم يقعون في المهالك لأنهم لا يتقنون هذه اللغة العربية. وإذا كنت أتكلم عن اللغة العربية فأنا أتكلم عن بلاغتها، عن فصاحتها، وعن أدبها، فأنا أتكلم عن جميع الفنون المتعلقة بهذه اللغة العربية. أيها الطلاب، أنتم مصطفون مختارون، وجدتم هذه الفرصة القيمة إذ أنتم تأتون في هذه الدورة المباركة، وليس الخبر كالمعاينة. أنا سمعت خبرا عن الدورات التي يقوم بها أخونا الفاضل حماد الكريمي منذ سنوات، وكنت على تواصل معه منذ عقد من السنين أو أكثر، وكنا في ترابط دام وفي علاقة ودية قوية بحمد الله. ولكن وفقت لأن أشارك في هذه الدورة مرة أولى في حياتي، وليس الخبر كالمعاينة. أنا سمعت خبرا عن هذه الدورات، ولكن لم أتخيل أن الشجرة أصبحت دوحة باسقة مترامية الأغصان. فالحمد لله على ذلك، وكل التقدير والامتنان والشكر والاحترام لأصحاب المسؤولين للدورة التدريبية، وكذلك للمعهد الإسلامي العربي. أخيرا أقول لكم إن المناهج لتعليم اللغة العربية أو المناهج لتعليم أي لغة مهمة جدا معرفتها. تعرف كيف نتعلم اللغة وكيف نعلم اللغة. المناهج الأساسية لتعليم اللغة العربية، والحديث عن بعض السلاسل التي أعدت وطبعت ونشرت في الأوساط العلمية في الأوساط العربية، وأصبحت متناولة بين العلماء والطلاب، ومفيدة ونافعة للدارسين للغة العربية. سوف أخوض في هذا الموضوع وسأبسط الكلام حول المناهج التعليمية المفيدة الناجحة المؤثرة للإتقان في اللغة العربية في محاضرتي إن شاء الله. ومعنا أساتذتنا سوف يسلطون الضوء على الجوانب المهمة النافعة لطلبة اللغة العربية. جزاكم الله خير الجزاء وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.